الصوقه تاع الجزائر. كون وريتكم كيف راهي، شوف هذه راه هذه في وسط circulation. شوفوا la position، عندكم la position قطعت لهم الطريق. راجعين بقلبي خليت يخرب بيتك شو سويت من السهرة دغري عبيتي جهزي لي. على الصبح الساعة 9 وما لحقتش. السلام البنات، كراكم؟ ان شاء الله راكم ملاح. شوفوا البنات، هذه وحده بنت بلادي جزائرية سميتها منال، صديقه تاع انعام، وكي سمعت بيا هنايا مسكينه جاب عرضتني، ما بغيناش نروحوا عندها، جاتنا شوية تسكن شوية بعيد، شقات. شوفوا شا جابت لي، vraiment جابت لنا باش نفطروا انا وانعام واسومه راهي هنايا. ويو شوفوا جابت، هي من الجلفه. البارح كي قالت لي انعام نعرف وحده صديقتي جديدة من الجزائرية من الجلفه، قلت لها يا بلاد الكرم. شو قلت لك؟ قلت لك بلاد الكرم ولا بلدهم معروفة، قلت لك بهالشي. با حمرت لي وجهي، شوفوا من غير ما قلنا لها ولا شيء، جابت الطعام وجابت لي هاد ما اللي كان نقلت المطبخ. شنو نقول لك يا بنت بلادي، كيما حمرتي لي وجهي الله يحمر وجهك. شوفوا ديك المرقه معقدة، الله الله كيما يحبها الخاطر، البسبوسه، التمر، حتى الحليب ما نساتوش. ميرسي منال، ربي يحفظك ان شاء الله ويا ربي يرزقك بالذريه الصالحة. شكرا بنات بلادي العز. شوفوا هذه انعام راهي تسقي، pourtant ما تاكلش اللحم انعام وشهاته. لا لا ما اكل لحمه، ما تاكلش اللحم، صدت غير الطعام. عيب. vraiment البنات كلينا الطعام شبعنا تقرعنا، الله يعطيها الصحة. واحد الطعام دارتو ما تامنوش عقلكم. دروك رايحين نتقهواو ودير البسبوسه حلوة تهبل، كليت دقت منها جات تهبل، دارت معسله الله الله. vraiment بنت بلادي الله يعطيك الصحة شحال شاطرة. شوف تهبل السومه راح عمرك اذا ما اكلت فيها. هذا حلوة الطابع وانا رايحين نتقهواو. allez à tout à l'heure. البنات قلعتوها قلعتها، راني ميتة غادي معانا. جينا من ال dentiste، جينا هنا ما بقاتش ناكل غير البنات. شو بغيتي؟ ايه منال شوفي are done. شعره خمس شعري. كابوتشينو انا رايحة. وينك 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 دمعت عينك. البنات راني قلعت الدرسة تهنيت منها، راني بالاخر خيطها لي. شوفوا كي راني نهدر، اقسم لكم بالله غير vraiment قتلتني، تهنيت منها تاع بصح. داك النهار قلعتها ساعة خرجت ماشي هذيك هي، خرجت واحدة اخرى هي اللي صار لها هكا فيا، دايرة فيا هكا. صبروا بغيت نشري واحد ال bouquet de fleurs لصاحبتي. في عورة بمناسبة عيد الأم، تمنيت لكم يا جد قبلتم أم واحد. هذه واحدة المنال وواحدة الإنعام، هدية من عندي. سكر. ما سكر. ليش؟ ما سكر. بشرفك. هيك مجانين. ما تخليني أطلع الجنون. ها.